قرأت وثيقة الأزهر وسعدت جدا بيها، وبشكر من على هذا المنبر فضيلة الشيخ أحمد الطيب. وعايز أقول كمان إن الراحل الغالي على قلوب كل المصريين في قناة البابا شنودة كان مرحب جدا بهذه الوثيقة. مصر لكل المصريين زي ما هو مكتوب على الشعار بتاع النهارده، عشان كده دستور مصر لازم يكون بيعبر عن كل المصريين، ما يكتبوش فصيل واحد بس، لكن كل المصريين. عشان كده بقول بعد العشاء في رمضان وبتحضر التراويح، ولا في شهرك يهجو كل يوم تسابيح؟ بعد العشاء في رمضان وبتحضر التراويح، ولا في شهرك يهجو كل يوم تسابيح؟ ما يهمنيش انت بتصلي فين وازاي، بتصلي على النبي او بتمجد المسيح. ما يهمنيش اسمك، ما يهمنيش دينك، ليك رب هيحاسبك ولوحده هيدينك. واللي يهمني تكون انسان بقلب كبير وحب وازرع خير في كل فدادينك. ما يهمنيش ان كان صلاتك تبتدي بالفتحه او تبداها بابانا الذي. ما يهمنيش تبقى الاصابه الجامده دي من قناصين او فرد امن مركزي. احنا اتحرقنا في نفس القطر وغرقنا في نفس العباره، ورصاص القناصين في 25 يناير ما كانش بيفرق ما بيننا بين كل المصريين. ما يهمنيش اسمك ولا شكلك، لو غاز مسيل للدموع خنقك او كنت مضروب بالخرطوش. انت يا اخويا وغالي وبحبك، مع اني مش عارف كتير عنك وحتى دينك معرفوش. تفرق في ايه؟ تفرق في ايه داست عليك مدرعه في مسبيرو، ولا فقدت عيونك في محمد محمود؟ ده دم واحد ورب واحد، احنا ملناش غيره، وفي امل علشان ربنا موجود. قال المسيح كده في الانجيل: ليس حب اعظم من هذا ان يبذل احد نفسه لاجل احبائه. وقال المسيح: اعظم محبه لحد مات فدا غيره. كل واحد استشهد عشان مصر تبقى في افضل حاله، سواء مسلم او مسيحي، فهو شهيد لانه شهد للحق. قال المسيح: اعظم محبه لحد مات فدا غيره. وانت عشان كرامتنا يا شهيد اشتهيت الموت. قال المسيح: اعظم محبه لحد مات فدا غيره، وانت عشان كرامتنا اشتهيت الموت. واللي عمل كده مش نقول شكرا وكتر خيره وخلاص، لكن المفروض يطلع لنا صوت، يطلع لنا صوت.